Bonjour, fin de la séance, غادي نشوفوا les effectifs et les fréquences. Alors, نبداو les effectifs. C'est le nombre d'unités statistiques relatives à une modalité donnée. Alors, شنو كنقصدو بالeffectif هما les éléments ديال la population ولا كيتسموا les unités statistiques اللي مرتبطين بكل modalité ولا كل possibilité ديال الكاركتر. مثلا هاد لو طابلو هذا عندنا واحد لو كلاسمون مثلا لي زيتيديون مثلا سولون لو نيفو ديتود ديالهم، الناس اللي عندهم الباك، الناس اللي عندهم باك بلس 2 والناس اللي عندهم باك بلس 3. الوغ لو نومبر ديال الناس اللي عندهم باك هو 30. هاد 30 هادي كتسمى ليفيكتيف ديال لا موداليتي اللي هي الباك. الوغ هادي باك موداليتي، باك بلس 2 موداليتي وباك بلس 3 موداليتي، وكل نومبر كيقابل هاد الموداليتي كيتسمى ليفيكتيف. الوغ ليفيكتيف ديال لا موداليتي باك هي 30، وليفيكتيف ديال لا موداليتي باك بلس 2 هي 18، وليفيكتيف ديال لا موداليتي باك بلس 3 هي 32. وقلنا لا طاي ديال لا بوبولاسيون هي توتال ديال هاد لي زيفيكتيف. الوغ لا طاي ديال لا بوبولاسيون هنايا هي 80. هادو هما اللي كنقصدو بليفيكتيف وكنرمزو لهم ب ان اي. الوغ هاد الرموز هادي خصنا نعقلو عليها لان هي اللي غنبقاو نستعملو في لي فورمول ديال الحساب. دوزيامون لي فريكونس. شنو كنقصدو بلي فريكونس اولا كيتسموا لي فريكونس ريلاتيف؟ Les fréquences relatives, c'est la part des effectifs d'une modalité. Alors, on a les effectifs. وشنو كنقصدو بلا فريكونس هي لا بار ديال كل افكتيف. بحال اللي غنقولوا هاد 30 هادي، هاد ليفيكتيف مثلا 30 شحال كيسوا ولا شحال كيمثل من هاد لا طاي توتال ديال لا بوبولاسيون اللي هي 80، شحال كيمثل من هاد 80. يعني سي لا بار دي زيفيكتيف ديال الموداليتي. والطريقه ديال الحساب هي اف اي. لي فريكونس ريلاتيف كنرمزو لهم ب اف اي كتساوي ان اي اللي هي لا موداليتي مقسومه على ان توتال اللي هي لا طاي ديال لا بوبولاسيون. الوغ في اي طابلو كيكون عندنا ديما لي زكس اي ولا لي موداليتي في هاد لا كولون هادي، وكيكون عندنا قدامها لي زيفيكتيف ان اي، وفي لا كولون الاخرى كنديروا لا فريكونس. وكيفاش كنحسبوا هاد الفريكونس هادي؟ كناخذوا مثلا باغ اكزومبل هنايا فريكونس ديال هاد الموداليتي باك هي ليفيكتيف ان اي مقسومه على ان كبيره اللي هي لا طاي ديال لا بوبولاسيون كيف ما عندنا هنايا في الفورمول. الوغ كناخذوا 30 مقسومه على 80 وكتعطينا 0.375. لا فريكونس الثانيه هي 18 مقسومه على 80 وكتعطينا 0.225. والثالثه عندنا 32 مقسومه على 80 وكتعطينا 0.4. والتوتال ديال هاد لي فريكونس ريلاتيف دوا نيسيسيرمون ايغال ا 1. يعني هنايا خص يكون واحد. التوتال ديال هادو خص يكون واحد. كاين اللي كيبغي هاد لي فريكونس هادو يديرهم بالبورسونتاج، مثلا يبدا يدير 30 مقسومه على 80 فوا 100 باش تلقى هنايا بالبورسونتاج. مي الي بريفيرابل نديرو هنايا غير 0, بلا ما نديرو البورسونتاج، لان هاد الفورمول ديال 0, بلا بورسونتاج كتحتاج في لي كالكول من بعد. يعني الا كنت انا غادي نحطهم هنايا بلو بورسونتاج وفي التالي ملي غادي نجي نحسب دي كاركتيرستيك ولا شي حاجه من بعد غادي نشوفوا شنو غادي نبقاو نحسبوا، غادي نضطر انني نحيد لها البورسونتاج باش نحسب بها. الوغ الا بريفيرابل نخليها هكا بلا ما ندير لها البورسونتاج. الوغ نديرو واحد ليكزامبل، واحد بتي اكزercice. Dans une association, on considère 1000 membres classés selon le nombre d'enfants à charge. Alors فواحد الجمعيه، واحد لاسوسياسيون، بغينا نديرو واحد ليتود ستاتستيك على لي ممبر ديال ديك لاسوسياسيون، يعني الاعضاء ديال هذيك الجمعيه بهم 1000 واحد. بغينا نرتبوهم على
على حسب شحال من كل واحد شحال من enfant عنده، يعني شحال من دري عنده. alors les nombres ديال les enfants اللي كاينين يا اما 0 ما كاينش كاع، يا اما 1 دري واحد، ولا 2 جوج دراري، ولا 3 enfants، ولا 4 enfants، ولا 5 enfants. alors هنا عندنا 1000 ممبر غادي نرتبو كل واحد. alors لقينا بلي 498 ممبر ما عندهمش كاع الدراري، ولقينا 111 ممبر عندهم دري واحد، ولقينا 114 من هاد لي ممبر عندهم جوج دراري، ولقينا 129 من هاد لي ممبر عندهم 3 ديال الدراري، ولقينا 100 ممبر عندهم 4 ديال الدراري، ولقينا 48 ممبر عندهم 5 الدراري. يعني دائما التوتال ديال هاد لي زيفيكتيف خصو يعطينا ان كبيره اللي هي لا طاي ديال لا بوبولاسيون، يعني المجموع ديال كاع دوك الناس اللي درنا عليهم ليتود. التوتال ديال ان اي خص يعطينا ان كبيره اللي هي المجموع ديال الناس اللي درنا عليهم ليتود. alors شنو عندنا هنايا في لو طرافاي افير؟ préciser la population étudiée et sa taille. مطلوب منا نحددو فين هي لا بوبولاسيون وشنو هي لا طاي ديالها. بريسيزي لو كاركتير، مطلوب منا نحددو شنو هو لو كاركتير و سا ناتور، ونحددو لو نومبر ديال لي موداليتي. troisième question هي calculer les fréquences et interpréter ces valeurs. alors نبداو بلا كيسيون الاولى. شنو مطلوب منا لا بوبولاسيون. قلنا لا بوبولاسيون كما شرحنا في لا فيديو اللي قبل هي هذيك لونسومبل اللي كدار عليها ليتود. يعني شنو هما هنايا اللي درنا عليهم ليتود هنايا دارت على لي ممبر ديال لاسوسياسيون. هذه هي لا بوبولاسيون اللي درنا عليها ليتود، اولا كتسمى الساكنه الاحصائيه، هي لا بوبولاسيون ستاتستيك. فهاد لو كا هذا وفهاد ليكزرسيس لا بوبولاسيون هي لي ممبر ديال لاسوسياسيون. لا طاي ديالها هي 1000 ممبر. لا طاي هي شحال ديال الناس اللي درنا عليهم ليتود، شحال توتال. alors الكيستيون الثانيه ان بريسيزي لو كاركتير. alors بالنسبه لو كوريجي ديال لا كيستيون الاولى، لا بوبولاسيون هما لي ممبر دون اسوسياسيون. لا طاي ديال هاد لا بوبولاسيون هي 1000 راه عندنا في ليكزرسيس. دوزيام كيستيون عندنا بريسيزي لو كاركتير. alors شنو كنقصدو بلو كاركتير؟ هو المعيار اللي كناخدوه او الميزه اللي من خلالها كنرتبوا هادوك الناس على اين اساس كنرتبوهم. هنا قالك هاد 1000 ممبر كلاسي سولون لو نومبر دونفون ا شارج. alors لو كاركتير هنايا اللي خدينا باش رتبنا وقسمنا هاد لي ممبر هادو هو لو نومبر دونفون ا شارج. هذا هو لو كاركتير. alors لو كاركتير هو le nombre d'enfants à charge، يعني كل واحد شحال عنده من دري. لا ناتور ديال هاد لو كاركتير، على قلنا لي ناتور ديال لو كاركتير كاينين جوج، كاين الكاركتير كاليتاتيف و لو كاركتير كونتيتاتيف. وفي لو كاركتير كونتيتاتيف كاين جوج، كونتيتاتيف كونتينيو، كونتيتاتيف ديسكري. هادشي كامل راه شفناه في لا فيديو اللي قبل. alors قلنا لو كاركتير كاليتاتيف شنو كيكون هنايا دي موداليتي اللي هما يا نون شيفراب ماشي بالارقام. alors هذا ماشي كاركتير كاليتاتيف لان هنايا كاينين ارقام. بالنسبه للكاركتير كونتيتاتيف هو اللي كيكونوا لي موداليتي هنايا بالارقام. alors هذا راه كونتيتاتيف. ولكن واش كونتيتاتيف كونتينيو ولا كونتيتاتيف ديسكري؟ قلنا بالنسبه للكاركتير كونتيتاتيف ديسكري هما اللي كيكونوا هنايا ارقام صحيحه. وبالنسبه للكاركتير كونتيتاتيف كونتينيو هما اللي كيكونوا هنايا دي انترفال، مجالات، مثلا من 0 ل 10، من 10 ل 20 كيكون هنايا مجالات. alors هنايا عندنا ارقام صحيحه دي نومبر اونتيي. alors غادي نقولوا بلي لا ناتور ديال هاد لو كاركتير سي ان كاركتير quantitatif discret. Voilà, la nature du caractère quantitatif discret.
alors هنايا طالبين لنا لو نومبر ديال لي موداليتي. لي موداليتي هنا هما ان اي، قلنا لي موداليتي هما ان اي هادو. لو نومبر ديالهم غادي نحسبوهم سي 1 2 3 4 5 et 6. alors لو نومبر ديال لي موداليتي هو 6. la question الثالثه calculer les fréquences et interpréter ces valeurs. alors premièrement on va calculer les fréquences. شنو قلنا la formule ديال les fréquences هي NI sur N كبيرة. alors NI هنايا هما هاد لي زيفيكتيف هادو، و N كبيرة هي لا طاي، هو لو توتال ديال لي نومبر لي ممبر ديال لاسوسياسيون اللي هي 1000. alors انا ملي نجي نحسب شاك فريكونس غادي ناخد ال NI اللي مقابله معاها وغادي نقسمها على هاد الألف. فوالا في هاد لا ليني الاولى باش نحسب الفريكونس هنايا غادي ناخد هاد ان اي اللي مقابله معها 498 وغادي نقسمها على هاد لو توتال ديال ان اي اللي هي ان كبيره اللي هي 1000. الوغ 498 مقسومه على 1000 غادي تعطينا 0.498. 111 مقسومه على 1000 غتعطينا 0.111. 114 مقسومه على 1000 غادي تعطينا 0.114. و 129 مقسومة على 1000 غادي تعطينا 0.129. 100 مقسومة على 1000 هي 0.1. و 48 مقسومة على 1000 هي 0.048. الوغ لو توتال ديال لي فريكونس هادو دوا نيسيسيرمون ايغال 1. الوغ هنايا ديما في الفريكونس نلقى لو توتال 1. عندنا لا بارتي الثانيه من لا كيسيون 3 هي انتربريتي سي فالور. الوغ لي فالور اللي لقينا ديال لي فريكونس غادي نديرو لهم لانتربريتاسيون. شنو كنقصدوا بالانتربريتاسيون؟ هي هذاك لا فالور هذيك الفريكونس شنو كتعني. الوغ هاد 0.498 هنايا شنو كتعني، وهاد 0.111 شنو كتعني. بالنسبه لي زيفيكتيف نقدروا نقول ان مثلا نديرو لانتربريتاسيون لهاد لي ان اي قبل ما نديرو لانتربريتاسيون الاف اي، نديروهم غير شفويا. نديرو لانتربريتاسيون لهاد لي زيفيكتيف شنو كتقصد هاد 498 اللي مكتوبه هنايا. الوغ لانتربريتاسيون هي 498 membres de l'association n'ont aucun enfant. يعني 498 عضو من هذيك الجمعيه ما عندهمش كاع الدراري. و 111 ممبر من هذيك لاسوسياسيون عندهم ان انفون. و 114 ممبر من هذيك لاسوسياسيون عندهم دو انفون. يعني هكا كتكون لانتربريتاسيون ديال ان اي. هنا 48 ممبر من هذيك لاسوسياسيون عندهم 5 ديال لي زونفون. بالنسبه لي فريكونس حتى هما عندهم واحد لانتربريتاسيون، وهما كتكون لانتربريتاسيون ديالهم بالبورسونتاج. يعني الا جيت ندير لانتربريتاسيون لهاد لي فريكونس هادو خصني اولا نحولهم للبورسونتاج باش نقول باللي 49.8% ديال لي ممبر نو اوكان انفون. يعني 49.8% دي ممبر نو اوكان انفون ا شارج. منين جبت 49.8% جبتها من لا فريكونس فوا 100، يعني رديتها بالبورسونتاج باش نقدر ندير لها لانتربريتاسيون. alors 11.1% des membres ont un enfant à charge. بالنسبه لهاد هادي 0.111 غادي نردها بورسونتاج وغادي نقول باللي 11.1% ديال لي ممبر عندهم un enfant à charge. 11.4 des membres ont 2 enfants à charge. بالنسبه لهادي غادي نردها بالبورسونتاج، يعني غادي نضربها في 100 وغتعطيني 11.4% عندهم جوج ديال لي زونفون. عندي 12.9% des membres ont 3 enfants à charge. يعني هاد لا فريكونس هادي نردها بالبورسونتاج، يعني نضربها في 100 وغتعطيني 11.9 وغادي نقول 11.9% ديال لي ممبر عندهم 3 enfants à charge. وغادي نقول 10% des membres ont 4 enfants à charge. alors هادي 0.1
في هاد لا فريكونس هادي غادي نضربها في 100 وغادي نرد البورسونتاج تعطيني 10% وغادي نقول 10% ديال لي ممبر ديال لاسوسياسيون عندهم 4 enfants à charge. والتالي عندنا 4,8% des membres ont 5 enfants à charge. يعني هذه 0,048 غادي نضربها في 100 غادي تعطيني 4,8% وغادي نقول 4,8% ديال لي ممبر عندهم 5 enfants à charge. وقلنا دائما التوتال هنايا خص تعطينا 1. الوغ هكا كتكون لانتربريتاسيون ديال لي فريكونس، كتكون لانتربريتاسيون اون بورسونتاج. ما نقدرش نقول 0.498 واحد راه عندهم ما عندهم التدرج، ما نقدرش نقول صفر، يعني خصني نقول بالبورسونتاج. الوغ هنا في لو طابلو كنحطوهم هكا بال 0, وبالنسبه للانتربريتاسيون الا مطلوبه منا مثلا الانتربريتاسيون راه كنديروا الانتربريتاسيون بالبورسونتاج، يعني غادي هاد لا فريكونس هادي نضربها في البورسونتاج باش نقدر نقول بالبورسونتاج l'interprétation. Alors la science ديال اليوم شفنا فيها les effectifs وشفنا فيها le calcul ديال les fréquences، ولينا راجعنا داكشي اللي شفنا في لا فيديو اللي قبل شنو كنقصدوا بلا لا population لا تاي ديالها لي تيب ديال لي كاركتير. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. n'hésitez pas de s'abonner, j'aime partager la vidéo. À la prochaine séance.